تحط toutes les informations وتولي تبوستيلي واش من ال poste اللي راك حابو، وتشوف واش من ال domaine يساعدك، ويقدروا un beau jour يعيطوا لك وتروح دير entrevue، ولا كنت قادر وكنت efficace تنجح، يعيطوا لك، يعطوك la chance تاعك وتدخل تخدم. La fonction publique مليحه، بالك ما تخلصش كيما ال privé، بصح عندك la stabilité، عندك des avantages sociaux، وعندك يعني à long terme مليحة pour، وعندك quand même un bon rythme، عندهم des horaires flexibles، عندك ça dépend ال poste اللي تطيح فيه bien sûr، mais y a beaucoup d'avantages تخدم في la fonction publique، وعندهم l'équité ويعترفوا. تجيب un diplôme par exemple une licence من الجزائر، تكون درت l'évaluation comparative تاعك تاع les diplômes باش يخرج لك l'équivalent تاع canadien هنايا ولا québécois، avec ce document-là tu peux postuler comme étant عندك l'équivalent تاع un bac هنايا ولا عندك un DEC ولا مقبول في la fonction publique. ممكن في ال privé شوية parfois des réticences، يحوسوا على plus un diplôme des études هنايا في كندا، mais en tant qu'Algérien تقدر même ما تقراش، تجيب par exemple l'évaluation comparative نتاع la licence تاعك ولا تاع الباك ولا تاع وتابليكي به في la fonction publique و il est reconnu. Tu postules، الا كنت efficace، تتعلم كيفاش دير les entrevues، لازم تكون عندك la lucidité تاعك كلش، il te donne la chance، tu peux passer des concours، faut pas تعيا. كاين la fonction publique كيما نقولوا، tu peux appliquer pour les postes تاع la province، les emplois تاع الكيباك، كاين les emplois تاع ال fédéral كيما هذيك Service Canada ولا par exemple Passeport Canada ولا par exemple les ministères تاعهم في la fonction provinciale la même chose، ولا les villes، ville de Montréal، ville de Laval، ville. Ce que je te conseille، تفتح un profil في chaque حاجه، tu passes du temps là-dessus وتحط ال CV تاعك وتشوف les postes وتابليكي tout le temps. ديرها كي شغل خدمه، كل يوم tu consacres une heure و tu postules، وان شاء الله ربي يفتح عليك الباب كاش نهار وما تندمش عليها. Voilà، هادو ما c'était des conseils pour les gens اللي يحوسوا الخدمه، خير من تقعد تروح يدبروا عليك، يقول لك كاين خدمه، تروح تخدم في الماكدونالدز ولا تروح تخدم في كاش usine ولا تقطع في اللحم ولا نهار كامل ما تتعلم والو. مليحة الا طحت بك ما كاش كاع دراهم، oui، ولا تحب ديرها temps partiel، خطره في السمانه باش تجيب مصروف تخلص به l'essence، oui، mais انسان اللي عنده des diplômes وحب يروح بعيد وحب يدير carrière، تروح تخدم travail général هكذاك، انا je pense بلي c'est une mauvaise idée parce que ما تعلم والو، تقعد غير. Bien sûr اللي ما عنده حتى ديبلوم وماشي قادر يقرا وماشي حاب يتعلم، حاب غير يخدم، c'est normal، il peut faire ça، ويقدر même هادي يقدر يدير بها carrière plus tard، يقدر يولي chef d'équipe ولا يولي superviseur ولا ممكن، مانيش نقص منها، دوكا اللي يحب، mais personnellement انا ما نحبهاش، donc كل واحد كيفاه. Donc انا la vidéo هادي درتها للناس اللي عندها des diplômes وحابة تجي تخدم هنايا وتلفت لها منين تبدا من. و un changement de carrière n'est pas impossible non plus. كيما قلت لكم، الا كان ناوي وشنو، il faut prendre هاد les décisions في ال début، ما تخليش 5 سنين يجوزوا عليك ولا 4 سنين تقعد غير تخمم وتخمم وتخمم، الوقت يجوز، تلقى روحك كبرت، تلقى ولادك. في ال début، les premiers mois، تحط روحك وتخمم مليح qu'est-ce que tu veux faire، qu'est-ce que tu ne veux pas faire تاني، tu l'élimines. Faut pas تاني t'embarquer في un domaine اللي ما تحبوش. انت ما تحبش تخدم infirmier ويدبروا عليك، يقول لك فيها دراهم، وكاين بزاف تاني الغيورين. هذه النقطة حبيت نقولها، بزاف شفت ب la communauté تاعنا، surtout les Algériens، بزاف الغيورين، بزاف الحسادين، surtout الا كان هو قديم هنايا وطايحه به، ماذا به انت ما تنجحش. تلقاه هو عنده 20 سنه، هو هنا 20 سنة ويا مرنك عليه، ما يخدم خدمة مسقمه ما والو. تجي ليه تقول له قرايه، يقول لك ها هو قرايه ما تصلحش، ها هو هنايا raciste، ها هو ما يمدولكش الخدمه، غير ما تضيعش وقتك. Alors يطيح لك ال moral، تقعد كيما هو هكذاك parce que ما يحبش يشوفك تنجح. Donc انا نقول لك بالك من الناس هذوما اللي كاين بزاف، ربي يعلم شحال عرفت الناس هكذايا. تروح تقول له نقرا، ها هو خطيك، ومن بعد ضرب 6 mois après تلقاه هو يماركي في l'université اللي قال لي ما كان تقرا. بزاف اللي خدمة تقول له نعطيك CV ما تعرف ولا، يقول لك لا لا، يقول لك ما نعرف حتى واحد، alors هو عنده des connaissances يقدر ويدبروا عليك. غير راح خدم خدمة راح او كان خدمة في الليل او كاينه خدمة تحت الطابله او كاينه خدمة تاع ال ménage تروح تنقي، وانت كنت عندك الله يبارك بالك ديبلوم كبير وبالك كنت مدير في الجزائر وبالك كنت حاجه، ويحب يطيح منك، يقول لك هنا ما واعرة ما والو. كاين كاع الجناس، كاين الناس ديال latinos ما يهضرش كاع français يجي هنا. ويدخل في ال système ويتعلم وكاع. حنا رانا خير منهم، déjà عندنا la langue française، on parle وكلش، on est à l'aise avec français. Donc alors là لازم تزيد t'améliorer l'anglais تاعك et tout، تزيد تفتح البيبان. وهذه تاع l'anglais انا صرات لي و ça m'a servi vraiment. في ال premier poste اللي لقيتو j'ai amélioré l'anglais تاعي، خدمت واحد les petits jobs à droite à gauche مع ناس باكستانيين ومع هنوده، تعلمت معاهم l'anglais شغل immersion. واحد ال poste، واحد الخدمة ندير فيها هكذايا كيما نقولوا les week-ends، ولا ندير بها مصروف، ندير بها les contacts ونشوف بها le monde. تعلمت فيها l'anglais. انا ça m'a permis، نهار اللي appliquيت في واحد ال poste سحقوا l'anglais، je l'ai eu grâce à ça. يعني ça c'est de mon vécu. Voilà les conseils اللي كنت حبيت نعطيكم اليوم، j'espère ينفعوكم. كيما قلت لكم، الا عندكم كاش commentaire ولا كاش سؤال ولا تقدر تcommenter لي لتحت، تخلي لي la question تاعك ولا le commentaire، نقدر نجاوبك. ولا شفت تفاعل كبير نقدر كيما نقولوا ندير une autre vidéo. J'espère نفعتكم. Donc sur ce نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.